السلام عليكم. Donc هنا رانا في لوساندي هكذا، البلاصة هذه اسمها exactement Vauban. Voilà, donc هذه c'est cabine de douche مونطيناها تاع Cordéon italien 100% PVC. Donc هذه en forme L. Donc شوفوا هنا à peu près باش تشوفوا la faïence في ال beige. Donc تشوفوا كيف خرجت. Donc هذا دار douche italienne، donc بناها دار la dalle de sol داخل antidérapante ودار درجه، هذه كاع درجه، هذه هكذا كاع درجه، ومن بعد بلاصينا la cabine من الفوق. Donc نفتحوها تشوفوا à peu près l'espace اللي تربحوه. Voilà، هاي ليك. Voilà، شو l'espace اللي يبقى. Donc هذا هو l'avantage تاع la Cordéon هذه en L. Donc كاين في transparent، كاين في ال blanc، ولا كاين direct ولا تجي L هكذا و L. كاع les mesures كاين، la hauteur فيهم 1.85 c'est la norme، ولا largeur واش حبيت. دوك نغلقوها زدو تشوفوها. Voilà، هكذا مغلوقة. Voilà، donc نشوفو راي السيد، الا عجباتو ما عجباتوش. واش رايك؟ ما شاء الله. عجباتك؟ ما شاء الله، ما شاء الله. La finition كيفاه؟ لا، la finition هي الصح، هي الصح، la finition هي الصح. والوقت؟ الوقت استغرق. Rapide. Rapide، الحمد لله. الحمد لله، بصحتكم بصحتكم. الله يسلمك. يسلمك. Donc هادو كانوا دايرين باش نتفاهموا، كانوا دايرين verre trempé من قبل. Donc واش صرا؟ صرا ال problème يا صاحبي، تكسرت. تكسرت، voilà، هذا باش تعرفوا. قريب راحت راس السيد. Voilà، donc كي نهضروا verre trempé، verre trempé، la différence بين verre trempé ولا ال verre normal c'est ما يتكسروش كيف كيف، الاخر يتفتت وال verre normal يتكسر مورسوات. Donc ça reste toujours ال verre trempé c'est un risque. Voilà، كل حاجة عندها بلاصتها. Voilà، donc في la Cordéon ما كاش un risque تاع تكسار. Donc même si واحد يطيح عليها ولا l'accessoire toujours disponible، donc كاين و même temps تربح به l'espace، ما عندكش باب تحلها ولا ال côté اللي منا ولا ال côté اللي منا. Donc toujours c'est la Cordéon تربح به l'espace. Voilà، donc تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC et décoration ولا la page Facebook BS PVC et décoration. Numéro تاعنا 0770 03 25 21 ولا 0770 03 25 19، وال siège تاعنا جاي في العاشور. السلام عليكم.